عليكم، احنا رابر ساحة لمبار. لذا حيو group ال HHU. So hands up now and say ayo. احمد سلام، انا اللي اسست group HHU اللي دا نقدم فنون ال hip hop وفن الراب بمحافظة الانبار. بداية ركزنا بمواضيع السلام، بناء السلام والتماسك المجتمعي. وراها ركزنا على انه دا نوضح بالراب، كلمات الراب دا نوضح انه الراب شنو. واجهنا صعوبات، واجهنا تحديات، بس ان شاء الله مكملين لان عندنا طموح كبير وحلم كبير انه نكمل ونوصل صوتنا لابعد. دي كلماتي بشوف تشبه الرابريه، باع القضية باغنية، سوون بيفاتهم مسرحية، اسقط فشلكم بالراب هذا وقتنا.